I've On It de Loonies, vu et corrigé par Chico Rose and Seth Da Campo. On démarre la deuxième heure de Génération Digitale avec l'actualité اللي غشت برشا le milieu digital في تونس واستغرب منها باقي العالم المتقدم ودول العالم المتقدمة الكل. هي حادثة الشاب التونسي اللي توقف على خاطر عنده دو لا كريبتو موني. لأكثر تفاصيل وتحليل معمق ينضم لنا صديق البرنامج سامي بن منصور في الكرونيك hebdomadaire l'instant digital. L'instant digital. Samy, bonjour. اهلا بصديق الديجيتال. Alors Samy, اليوم باش نحكيو على لا كريبتو موني واللي صار ديرنييرمون في تونس حاجه غريبه شويه. ايه الوغ انا توا حرت شنو نعطيه العنوان الروبريك اليوم. قلت بالسوري بيتكوين ايجال روتور على كاس بريزون كما في المونوبولي. وي. ولا بالعربي وقت الديجيتال يهز الحبس في تونس. صحيح. الوغ الجمعه هذيا شاب عمره 21 سنه توقف. علاش؟ الوغ لا اغتصب لا سرق لا عطل انتاج الفوسفات لا قام بعمليه ارهابيه لا دخل سلاح للبلاد. الشاب هذايا قاري في الجامعه التونسيه، ما حبش تغلبوا البطاله والاحباط، ما حبش يضطر يخاطر بحياته ويحرق وتبكي عليه امه. يا اخي مشى يخدم على روحه وزاد خلق موطن شغل. ما استناش الدوله تلقى له خدمه، خاطر الدوله بالطبيعه عندها مشاغل اهم من انها تعاون الشباب باش يلقاو خدمه. الوغ كما قال فاضل عبد الكافي رئيس حزب افاق تونس، توقف الشاب هذا على خاطره ماشي في باله، عايش في القرن ال21، ماشي في باله الدنيا بالالوان، لكن تونس بالابيض والاسود تتحكم فيها قوانين من عهد البي. صحيح. الوغ شنو كان يعمل هالشاب هذا؟ تو سامبلومون عنده ان بورتفوي دو بيتكوين. معناتها كيما الانسان عنده بورتفوي داكسيون في البورصه تاع تونس يشري ويبيع لي زاكسيون، الوليد زي يشري ويبيع لي بيتكوين. الوغ نعاودوا نرجعوا شويه على البيتكوين، احنا حكينا عليهم مثال نذكروا. البيتكوين هي كريبتو موني، معناتها عمله مشفره، هما دي موني الكترونيك فيرتوال. سامحني نتكلم برشا بالسوري خاطر فما بوكو دو تيرم معناتها ما نجمش نترجمهم بسهوله. دونك موني افتراضيه، عمله افتراضيه ما هي سنتراليزي، ما فماش بنك سنترال. لي ترانزاكسيون يتعداو بار بلوك تشين، حكينا عليه قبل، اللي هو البلوك تشين ان فيت البنك سنترال نتاع لي كريبتو موني. الوغ لافونتاج هنا سي كو لي ترانزاكسيون ال سون سيكوريزي، ال سون تراسي. بعد كي نحب نلقاو التراس نتاعها معناتها نجموا نلقاوها بسهوله، ال سون بروتيجي و انفيولابل، ما نجمش نكسرهم حتى حد. الوغ هنا لي زافونتاج مهمين ياسر، على خاطر فما ماكسيموم تاع السيكوريتي يخليك تتخاص تلقى التراس تاع لي ترانزاكسيون الكل. هذا الكل معناتها il rejoint l'objectif تاع الدولة التونسية منذ سنوات، خاصة بعد الثورة، اللي هو معناتها لا لوت كونتر ليكونومي باراليل، الاقتصاد الموازي، وخاصة تبييض الأموال. فهمتني كي تبدا بطريقة كيما هكا تنجم تعرف الفلوس منين ماشية ومنين خالطة. فهمتني ولا لا؟ دونك يقول قايل سامي كيف هذا الكل نعرفوه، علاش نوقف الشاب؟ جوستومون هاني جايك، خاطر قال البلوك تشين اون فيت هو كيما عبارة على ريجستر داكور، كيما ريجستر كونتابل محلول والناس الكل ينجموا يشوفوه في الانترنت. معناتها نون سولمون السولات من العباد ينجموا يشوفوا الفلوس فين ماشيه وفين منين خارجه وين ماشيه. الوغ il trace avec précision chaque transaction، لو مونطون تاع ترانزاكسيون قداش فلوس، الادريس نتاع ليميتور شكون اللي خارج الفلوس، الادريس نتاع الديستيناتير لشكون مشاو الفلوس، ولومبرانت كريبتوغرافيك. دونك الشفافيه هنا قصوى داكوردو. دونك انا معناتها قاعد معناتها كيفاش قاعد حاير ونتساءل علاش معناتها نقمعوا منظومه مبنيه على الشفافيه. الوغ باش نجم واحد يشري واحد كريبتو موني يلزم يمشي على بلاتفورم نتاع شانج اون ليني. الوغ هذا اللي عمل الشاب هذا تفسروا شنو البلاتفورم. الوغ باش نشوفوا كما قال فاضل عبد الكافي علاش تونس بالاسود والابيض وقوانين من عهد البي. لازم نعرفوا لانه قانون الصرف في تونس تحكم فيه واحده القانون نتاع عام 76، معناتها عنده 45 سنه. فهمتني؟ وقع تنقيحه بقانون عام 94 عنده 27 سنه، معناتها عنده 27 سنه. قانون الصرف في تونس ما تبدلش، جديد مازال. اي جديد. هذا يمنع اي مواطن كيفي وكيفك باش يبدا il détient des devises étrangères، يكون عنده عمله صعبه. وكان تبدا عندك عمله صعبه تنجم تو ريسك 5 سنين حبس
وتخلص حتى 300 مليون خطيه. الوليد هذا معناتها وقفوه على خاطر قانون الصرف يمنع انه يكون عنده عمله صعبه، وهو عنده بيتكوين، والبيتكوين نجموا نردوهم دي زورو دي دولار اتسيتيرا. صحيح. دونك هذه الحكايه. الوغ هو الوليد هذا استعمل كوين بيز. هذه كوين بيز بلاتفورم تاع تشري وتبيع البيتكوين، موجوده على الجوجل بلاي، اي واحد نجم تيليشارجيها. داكوردو. الكوين بيز هذيا سيدي بن سيدي اللي كوتي في الناسداك لا بورص دو نيويورك تسوى 100 مليار دولار الشركه هذه. داكوردو. معناتها مش تفادليك. الوغ توا القانون البيتكوين في العالم، اسكو البيتكوين حاجه ليغال ولا إيليغال، حاجه مصرح بها ولا ممنوعه؟ الوغ في برشا بلدان لا هي ممنوعه لا هي مصرح بها، تقول لك الحاجه مش ممنوعه وماهيش معناتها مصرح بها، دونك دونك مسموح به. فهمتني؟ يعني علاش هذا الكل؟ خاطر تو سامبلومون ما فماش قانون في اغلبيه البلدان باش ريغلومونتي البيتكوين. علاش؟ خاطر البلدان هذوما مؤخرين في الديجيتال، دونك احنا ما عندناش قانون في تونس خاطرنا مؤخرين تو سامبلومون في الديجيتال. عايشين شكون هالبلدان هذوما الهايلين اللي يمنعوا البيتكوين؟ بلدان متقدمه ياسر كيما افغانستان، باكستان، الجزائر، بنغلاديش، العربيه السعوديه. الو بركات البلدان المتخلفه اللي هما 111 واللي البيتكوين مسموح وفما قانون فيه، هما الاتحاد الاوروبي، امريكا، كندا، جابون، سويسرا، هولندا، الاستونيا، اي متخلفين برشا، المانيا متخلفه برشا، سنغافور، هونغ كونغ ياسر متخلفين، لا غراند بريطانيا. alors كي يقولوا اي بيتكوين باهي il faut le légaliser mais de manière organisée بلاش فوضى. اوكي دونك كندا وامريكا باغ اكزومبل عملوا قوانين تاع انتي بلانشيمون دارجون بور ايفيتي لا فرود، فهمتني، مع اليوتيليزاسيون تاع البيتكوين. الوغ فما بلدان اللي قاعدين يقدوا في قوانين، فهمتني، هما اشقائنا الافارقه كيما تنزانيا وكينيا ونيجيريا والغابون، واحنا مازال ما عندناش قانون. مازال ما عندناش قانون. الوغ اصبر عليا شويه انيس خاطر معلومات مهمه. الوغ دو بلوس ان بلوس دو غوفرنمون توا قاعدين يزادوك لينوفاسيون ديجيتال، فهمتني، وقاعدين يقدوا في قوانين. علاش؟ خاطر هذا باش يسهل ياسر لينوفاسيون، يدخل دي روسيت فيسكال تشوف هذايا، وسورتو هذايا معناتها كي تسيب انت البيتكوين تحسن مستوى العيش نتاع المواطن. واحنا في تونس اللي الهدف نتاع الحكومه والبلاد والعباد الكل انه يتحسن مستوى العيش تاع المواطن، صحيح ولا لا؟ خاصه في الظرف الصعب هذايا. هذا شي يقولوا ما نعرفش ما اسكو صحيح. انا باش نعطيو شنو هما لي زافونتاج نتاع تقنين لي كريبتو موني بصفه عامه والبيتكوين بصفه خاصه. الوغ فما برشا ديزافونتاج لي زوبيراتور ايكونوميك كيما الشاب هذايا، اي واحد كيف انا وانت نجموا نولوا زوبيراتور ايكونوميك تاع بيتكوين ما يطلبش هذايا قرايه ولا حاجه. لي زافونتاج على الاقتصاد ولي زافونتاج للبنك سنترال. الوغ اول حاجه البيتكوين تعمل الميناج. شنو الميناج؟ الميناج هو عندك سمارت فون ولا اورديناتور تحط فيه ابليكاسيون ولا لوجيسيال يكون قوي شويه. قوي شويه، ما تشوفوا يفوك تو انفستيس شويه. كل افير كل بزنس فيه انفستيسمون داكوردو شويه. الوغ الميناج هذايا معناتها الفيريفيكاسيون دي ترانزاكسيون تاع البيتكوين بين لي زابليكاسيون اللي عندك، ينجم يجيب لك شهريه اكثر من 1000 اورو في الشهر. ونعرفوا لي جون نتاعنا ياسر فاهمين في الديجيتال وفاميلياريزي برشا، دونك سهل ياسر باش ينستالي زابليكاسيون يخدموا الخدمه هذه اكثر من 1000 يورو في الشهر. معناتها هذايا باش يقاوم البطاله في البلاد، صحيح ولا لا؟ صحيح، من غير ما الدوله تدفع حتى فرانك اون بلوس. يعطيك صح. وخاصه فما حاجه غريبه ياسر، تونس ريسامون قاعده تعطي في دي سوبفونسيون لشركه سويسريه اسمها ماي ملتي ماينر تعمل ميناج تاع بيتكوين، اللي هي لا انستالي اون فيرم دو ماينينغ في جندوبه. تونس تاع الواش تاع سوبفونسيون خاطر شو متذور رخيص خاطر مدعم داكوردو. الله دونك كيفاش تونس تعاون وتدعم شركه اجنبيه وتحط بلادها في الحبس وتحط الجون تونيزيان اللي يحب يعمل بزنس في الحبس؟ هذا شيء انا من وراء العقل، شيء ما فهمتوش داكوردو. الوغ البيتكوين علاش زاد ليش لافونتاج تاعو على الايكونومي على الاقتصاد؟ يخلي خاطر لي ترانزاكسيون فينانسيير ساهلين ياسر. هذا ايديال للستارت اب التوانسه، نحبوا نشجعوا الستارت اب
والستارت اب باكت والشباب التونسي اللي دو بلوز اون بلوس يقد في ستارت اب يولي الشباب التونسي ينجم يبيع بسهوله تامه لي سيرفيس نتاعو في الانترناسيونال في العالم، ونجم يبدا يشري بسهوله تامه لي سيرفيس، ما عادش يطلب عند تعطيه كارت تكنولوجيك اللي ليميتي ل 150 دينار اتسيتيرا. فهمتني؟ نجم يشري دي سيرفيس ديجيتو نتاع جوجل نتاع امازون اتسيتيرا، نجم يشري دي سيرفيس كلاود، يشري دي لوجيسيال، نجم يشري انت اليوم باش نجم تحسن دي سيرفيس نتاعك تو تفورم اون لين ولا حكينا عليها برشا الفورماسيون لين بالفلوس هذيك كي تبدا عندك انت دي بيتكوين تنجم تشري بها فاسيلمون، تنجم تقرا اون لين. اوكي دونك هذا يخلينا زاده نبعدوا على كالمشاكل نتاع لي بروسيدور والاوراق وجا غدوه والديلي نتاع الترانسفير تاع الفلوس خاطر السيستم طايح والفيرمون جاب الروتار ما فماش، هذا كله في دقيقه تنزل على فازه سي كل شيء يتعدى. وهذا نتصوروا سامي سامحني قص عليك، نتصوروا انه ما يمسش زاده من الماس نتاع الفلوس اللي موجوده بالدوفيز في تونس، خاطر البيتكوين خاطي لا ماس يعطيك صح يعطيك صحه هذه يعطيك صحه مليح ذا ياسر من نكلوش لي ديفيز نتاع البلاد داكوردو نجم تو بو انفستير لبرا، نجم تخدم على برا من غير ما تاكل ديفيز على البلاد مليح ذا ياسر يعطيك صحه انيس. دونك هذا الكل يطور الاقتصاد الرقمي. احنا ما هدف من الاهداف نتاع الدوله هو ان ندخلوا في الاقتصاد الرقمي ولا ليه؟ صحيح. هذا الكل يطور الاقتصاد الرقمي، البيتكوين يطور الاقتصاد الرقمي، وهذا سيكتور برشا شباب داخلين فيه اللي احنا زاد هدف الدوله انها تقضي ولا تنقص من الواحد من البطاله، خاصه بطاله الشباب اللي هي اكبر بطاله، صحيح ولا لا؟ صحيح صحيح. الوغ البيتكوين زاد يكسل في الشفافيه. احنا زاد عندنا اهداف كبار ان نقاوموا لو مارشي باراليل والفيت دي كابيتو، تنرجعوا لها فيت دي كابيتو تهريب العمله الصعبه، فهمتني؟ دونك يعمل الشفافيه ينقص في تهريب العمله صعبه ونقاوموا الاسواق الموازيه، يخلي الفلوس سيكوريتير اكس. معناتها كي انت تدليس الفلوس باش يولي بريسك امبوسيبل داكوردو بالبيتكوين، ما عادش تدلس الفلوس داكوردو، يطيح في لي كو دو برودكسيون تاع الفلوس. اخي تو البنك سنترال كي تتبع الفلوس الكوارت ما تخلص دوفيز باش تتبعهم، خاطر فما شركات عالميه هي اللي تتبع لنا الفلوس نخلصوا فيهم. هنا ما فماش طبعا فلوس خاطر الفلوس افتراضيه. يسهل لو كوميرس انترناسيونال التجاره العالميه خاطر لي ترانزاكسيون رابيد ياسر. اوكي نوليو التوانسه شركاتنا ينجموا يعملوا معناتها ينسهروا في المنظومه نتاع الكوميرس انترناسيونال بسهوله ياسر، يبيعوا ويشريوا بسهوله ياسر. الوغ تو بو ميو ميتريزي لا موني ولي تو تشانج. اوكي وزاد هذا كل يجيب كما قلنا لينوفاسيون، يجيب دي روسيت فيسكال خاطر لي ترانزاكسيون تاع بيتكوين هذوكم الكل باش تخلصوا عليهم الضرائب، فهمتني؟ ويحسن مستوى المواطن التونسي. انا نقول المشكله الحقيقيه ماهيش ان جون عنده بورتفوي تاع بيتكوين، ما هي التهريب العمله الصعبه في تونس، لا فيت دي كابيتو. عندي ارقام موجودين تلقاهم على الانترنت ما بين 1987 حول مبارك حتى 2008 تهريب العمله الصعبه 35 مليار دينار خرجوا من تونس. اوكي من 2011 كل عام يخرجوا 4.5 مليار دينار من تونس، معناتها حتى التوا من 2011 اليوم 45 مليار دينار خرجوا من تونس مشاو لبرا في دي بارادي فيسكو اون دوفيز بيان سور اللي يمثلوا هذوما 40% من العجز نتاع الميزانيه لا ديت اكستيريور بلوتو نتاع تونس اللي هي 108 مليار دينار. هذا ظهر لي الاشكال الحقيقي، مش الاشكال الحقيقي انا ناخذ وليد مسكين يخدم على روحه ونحطه في الحبس. ايوي دونك احنا ما نحبوش لدولتنا تكون ضد التقدم ولكن تدعم الشباب والتكنولوجيا وبطريقه ذكيه. شكرا سامي على التوضيحات هذه كلها. يا لا سومين بروشين. Un DJ producteur allemand avec son dernier son Electro Dance, You Know. Whatever